مرحبا طلاب. راح نحل مع بعض التست الثالث من تستات الوحدة الثامنة. بداية اللي هي التحليل العددي. بداية في التمرين رقم 1. طبعا هون أنا عندي AA أو A صفر A على A و A صفر على A. هلا هي ال A بالميات يعني 100 وهي بالآحاد يعني 101 A. هي 101 A على A زائد هي بالميات وهي بالعشرات يعني 110 A على A. هاد مع هاد بيعطيني 101 وهاد مع هاد بيعطيني 110. صار عندي 211 والإجابة سي. طبعا فيني هون أفترض أي رقم بيخطر على بالي، بس طبعا ما عدا الصفر. بختار 1 2 3 4 5 ل9 شو بدي ببدله بس ما عدا الصفر. في التمرين رقم 2 هاد بال10,000 وهذا بالآلاف. لا بالآلاف، هاد بالآلاف وهاد بالميات، يعني هذا 1100 أي على أي زائد هون عندي الإكس واي مضروب ب10، يعني هو إكس واي ضرب 10 على إكس واي. الآن نختصر هاد مع هاد بيعطيني 1100 وهاد مع هاد بيعطيني 10، بيعطيني 1110 والإجابة إيه. التمرين رقم 3 عم بيقول لي ال AB ناقص BA، هذا حسب التحليل هو 9A ناقص B على B ناقص A. هاد مع هاد بروح بيعطي ناقص 1، بيعطيني ناقص 9 والإجابة B. في التمرين رقم 4 طبعا هاد عم بيقول لي فوق في الأعلى هو AB على AB، وهون A على A. طيب هذا ال AB على ال AB بس رح أشرح شيء بسيط هون عشان نفهم. لو قلنا مثلا 3232 يعني هذا AB على AB تقسيم 32، لأنه هذا AB. طيب كيف نقسمها؟ بنقول 32 تقسيم 32 فيه واحد، واحد ضرب 32 30 32، هذا مع هذا بيختصر يعطيني صفر، ينزل هذا 30 32. طيب أو ما بينزل بنخليه هيك. طيب الآن نجي بنقول 3 تقسيم 32 بيصير؟ ما بصير. بنحط صفر وبناخذ اللي بعده. 32 تقسيم 32 فيه واحد، واحد ضرب 32 هلا هون زاد عندي 32، نرجع بنقول 30 32 يعطيني صفر. يعني ال AB تقسيم AB بيطلع 101. يعني هذا ال AB شو ما بدي ببدله 3 2 3 2 5 4 5 4 شو ما بدي. فهذا لو قسمته ال AB على AB رح يعطيني 101 زائد هذا A يعني 111 A على A. هذا مع هذا بروح 111 و101 يعطيني 212. 212 والإجابة دي. في التمرين رقم 5 بأسلوب مشابه للسابق، هذا AB على AB بيعطي 101 وBB على B فوق بيعطيني 11 B على B بيعطيني 11. 101 راح 11 بيعطيني 90 والإجابة A. في التمرين رقم 6 فوق عم بيقول لي AA يعني 11 A وBB يعني 11 B على AB زائد BA يعني 11 A زائد B. طيب هذا نفس هذا بيعطي واحد والإجابة A. في التمرين رقم 7 عم بيقول لي عندي XX YY ناقص YY XX على XY ناقص YX. في هذا التمرين بإمكاننا نحلل اللي فوق. كيف يعني؟ هذا ألف وهذا 100، 1100 وهذا 11، يعني 1100 ناقص 11 وهذا كله للإكس ناقص أو زائد
هذا الواي، هذا واي، هذا واي، هذا 11، وهذا ألف، وهذا 100 ناقص 1100 واي. إكس واي ناقص واي إكس 9 إكس ناقص واي. يعني عملنا تحليل بالآلافات، كتبناه بالآلافات والعشرات بالعشرات والآحاد بالآحاد. طيب، أول شيء 1100 ناقص 11 راح يعطيني 1080 89 إكس ناقص 11 ناقص 1080 89 واي على 9 بإكس ناقص واي. إذا طلعنا فوق 1080 89 عامل مشترك بقى لي إكس ناقص واي، وتحت 9 إكس ناقص واي. يعني هاد بيروح مع هاد، بيبقى لي أقسم 1089 على 9. 1080 89 تقسيم 9 يساوي 10. كم 9 فيه؟ واحد، بيبقى واحد. 18 كم 9 فيه؟ 2. 9 كم 9 فيه؟ 121. والإجابة دي. في التمرين رقم 8 عم بيقول لي ال A هو AB زائد BA. يعني ال A لو حللناه هو 11 A زائد B، وال B هو AB ناقص BA لو حللناه هو 9 A ناقص B. عم بقول لي إذا ضربناهم ببعضهم A ضرب B، يعني ال 11 A زائد B ضرب التسعة A ناقص B بيعطي 490 95. 9 ضرب 11 99، مع هذا يعطيني 5. وهذا ضرب هذا فرق مربعين، A مربع ناقص B مربع، فال A مربع ناقص B مربع يساوي 5، والإجابة E. في التمرين رقم 9 عم بيقول لي 4x ناقص y على x زائد y يساوي 5 على 2. نضرب الطرفين بالوسطين يعطيني 8x ناقص 2y يساوي 5x زائد 5y. هاد مع هاد بيبقى لي 3x، وهاد بيروح لهون بيبقى لي 7y. نكتبهم على شكل نسبة وتناسب. x على y يساوي x مضروب ب3 والواي ب7، فالx يساوي 7 كات والواي يساوي 3 كات. فرح نختار الكات واحد لأنه هدول أرقام، فبصير الإكس 7 والواي 3. الإكس 7 والواي 3 يعني 73 ناقص 37. 13 راح 7 6 6 راح 3 3 36، والإجابة سي. في التمرين رقم 10 عم بيقول لي أوجد بي زائد سي. أول شيء الأي مع الأي هون شو بيعطيني؟ بيعطيني 99 أي. البي مع البي بيروح، والسي ناقص 100 سي ناقص 99 سي يساوي 390 90 96. يعني ال A ناقص C يساوي 4 لو قسمنا على 99. هون ال AB زائد ال BA بيعطيني 11 A زائد B يساوي 77. فال A زائد B شو يساوي؟ 7. لو رحنا طرحناهم، بس راح أطرح من تحت لفوق، يعني بالعكس A ناقص A يطلع صفر، ال B ناقص الناقص C يطلع B زائد C، وهاد ناقص هاد 7 ناقص 4 3، فالإجابة 3 B زائد C. في التمرين رقم 11 حسب المعطيات عم بيقول ال A مع ال A بيعطيني 101. لا آسف، ال A مع ال A بيعطيني 99 A. ال B مع ال B بيروح ناقص 99 C يساوي X Y 3. جميل. الآن كم بدنا نعطي لل A وال C حتى يطلع عدد مؤلف من 3 خانات؟
وآخرته 3. طيب لو جربنا هذا 2 وهذا 1، تصير 190 98 ناقص 99. يعطيني 99، ما بصير. بدي ثلاث خانات. فهون لو ضربنا بثلاثة، الأي حطيناها 3، 3 ب 99 يعطيني 290 97. هذا لو ضربناه باثنين يعطيني 190 98. هدول لو طرحناهم ما بيعطي الأحد 3. راح نبدله ب4. لو بدلناه ب4 يعطيني 390 96. لو بدلنا هاد باثنين راح يعطيني 190 98. ما راح يمشي الحال. أخلي هذا باثنين 198. راح نبدل ب5 590 96 97. لا 5، لو بدلنا ب5 95 بصير 595. طيب بدلنا ب5، عم نجرب. بنقول 5 راح 8 ما بصير 15. 15 راح 8 7 ما بصير. طيب لو جربنا 6، 690 94. لو ضربناه ب6، لا 6 500 راح يعطيني. هون راح يعطيني اكس واي 3. طيب أنا ليش هيك عم بجرب؟ في أسلوب أفضل إنه نطالع 99 عامل مشترك بيعطيني A ناقص C يساوي اكس واي والآحاد 3، يعني عدد اكس واي وآحاده 3. طيب شو نبدل A ناقص C؟ ال A ناقص C إذا بدلناها بواحد، واحد ضرب 99 99. لو بدلناها 2 2 998. لو بدلناها بثلاثة ال A ناقص C، يعني اعتبرناها كتلة وحدة، ما بيمشي الحال. 4 ما بيمشي الحال. 5 ما بيمشي الحال. 6 لو بدلنا ال A ناقص C 6 مثلا، يعني هدول ال A ناقص C كلهم اعتبرناهم عدد واحد، بدلناهم 6. 6 في 99 500. لو بدلنا ب7، لو بدلنا 7 7 راح يعطيني 600. 6 ب 99، 7 ب 99 راح يعطيني 690 93. فهذا طلع معناته الاكس صار 6 والواي صار 9. هذا لو سحبنا الناقص منه عامل مشترك بصير الاي ناقص سي. الاي ناقص سي بدلناه ب7، يعني 6 زائد 9 ناقص 7 يعطيني 8، والإجابة إي. بالتمرين رقم 12 حسب المعطيات عم بيقول لي أنا عندي عدد A مؤلف من 3 خانات A B C، وهذا العدد محصور بين 243 و 250. بس في له شروط. شو هن الشروط؟ على الخانة B هي مجموع الخانتين A زائد C على 3. فهذا العدد مين هو؟ طيب هذا سؤال اي كيو. على الخانة B هي مجموع الخانتين على 3. طيب هي الخانة B لو جمعنا هدول الاثنين، 2 و5 7 تقسيم 3. إذا جمعنا هدول 2 و7 9 تقسيم 3 بيطلع 3. هذا صح. نجمع هدول ما بيطلع. بنجمع هدول 2 و6 8 تقسيم 3 ما بيطلع. نجمع هدول A و C 10 تقسيم 3 ما بيطلع. معناتها الإجابة B. كثير سهل وبسيط. في التمرين رقم 13 عم بيقول لي A أكبر من B أكبر من C أكبر من 3. طيب جميل جدا.
هون ال A مع ال A بصير عندي 11 A، وال B مع ال B بصير عندي 11 B، وال C مع ال C بصير عندي 11 C، يساوي 160 65. بنقسم الكل على 11 يعطيني 15. طيب مجموع ثلاث أعداد 15 إيمت؟ إذا حطينا هذا 9. جميل. وحطينا اللي جنبه بده يطلع 15، بس بده يكونوا أكبر من بعض. إذا اخترنا هاد 9، اللي جنبه حطيناه 2. لا ما بصير 2، حطيناه 3 وهذا 2. ايش قد رح يصير؟ 2 ما بصير نختارها لأنه عم بيقول لي أكبر من 3 فما بصير. طيب فما بصير. إذا حطينا هاي 9. جميل. هسه باقي لي 5 وهون 4. طيب بلا 9، نحط 8. 8 ايش قد باقي لي لل 15؟ 7. 7 بدنا 4 و3 ما بصير، 3 ما بصير نختاره. طيب معناتها بنحط هون 7. 7 بقيان لي 8 لل 15، بقيان لي 8. ونحط 6. 13 بدي 2، الاثنين ما بصير، معناتها ما بصير هيك. نحط هون 6. 6 و5 11 و4 15، معناتها 6 5 4. طيب معناتها هون 6 وهون 5 وهون 4. 6 ناقص 5 1 و4 5، والإجابة سي. في التمرين رقم 14 حسب المعطيات عم بيقول ال A مع ال A بيعطيني 110 A زائد ال B مع ال B يعطي 20 B زائد C أحد يساوي 239. شو رح نبدل A و B و C عشان نحصل على 239؟ طيب نبدل ال A ب 2 يعطيني 220. بنبدل ال B بواحد ما بصير، بصير عندي 20. 220 و20 240. لسه بدنا نحط سي طلع اكثر من 239 ما بصير، فبنحط الاي واحد. بنحط الاي واحد بيعطيني 110. 110. بنحط البي 6. بنحط البي 6. 6 في 20 بيعطي 120. 120 صار 330. بنحط السي 9 صار 230 239. فحطينا 1 6 9. هون واحد الاي حطيناها واحد. 110 اي صحيح. البي مع البي هون في خطأ. هون البي عشرات والبي أحاد يعني 11 بي وليس 20 بي. هون 11 بي لذلك ما طلع النتيجة الصحيحة. هون 11 بي ليش؟ لأنه هي 100 وهي 10 صار 110 وهي 10 وهي 1 صار 11 وهذا. طيب الآن نرجع بنحط هذا 2 يعطيني 220. إذا حطينا هاد 1 بصير 11. ما بينفع 1. بنحط 2. لا ما بينفع 2، بنرجع لواحد. بنحط 11 صار 231. وهون بدي 8 عشان يصير مجموع ال 239، فاستخدمت 2 1 و8 يعني 11 والإجابة ب. في التمرين رقم 15 بأسلوب مشابه يعطيني 110 A زائد 11 B زائد C يساوي 380 89. جميل.
بنحط هون 3 بيعطيني 330. بنحط 5 بيعطيني 55. 330 و55 385. بنحط هون 3، نحط هون 4، فصاروا العدد المطلوب 3 4 5، فبيعطيني 12 والإجابة سي. في التمرين رقم 16 حسب المعطيات عم بيقول عندي AB 6 يساوي 3 1 AB. بنحلل. هذا 100 A زائد 10 B زائد 6 أحد يساوي 3. بنحط 100 بدل هذا 100 وهذا 10 A وهذاك B. بنحط نرجع 100 A زائد 10 B زائد 6 يساوي 300. دخلنا الثلاثة لجوا زائد 30 A زائد 3 B. طيب هاد مع هاد بيبقى لي 70 A وهاد مع هاد بيبقى لي 7 B وهذا بينتقل لهون يعطيني 290 94. طيب بدي ال 294 كيف راح أحصل عليها؟ إذا ضربنا هون في 4، 4 في 70 280. لسه بدي 14، نضرب هاد باثنين يعطيني 14. ف4 و2 6 والإجابة دي. وهيك بيكون انتهينا من حل هذا التست، وبتمنى الفائدة والتوفيق للجميع.